يومين بس على مونديال. وأنا صحيت لقيت إيران بتقول تذاكرها اتسحبت. الاتحاد الإيراني طلع بيان رسمي: مفيش ولا تذكرة لجماهيرنا، حرفياً قبل الافتتاح ب48 ساعة. وبس استنى الجامد، حكم صومالي اسمه عمر أرطان، أحسن حكم في إفريقيا، اتمنع من دخول أمريكا بحجة مخاوف أمنية. فيفا شطبته من قائمة أمونديال. ده اللي اسمه ظومة. وفي خبر تاني هيوجعك: بلاتيني رئيس يويفا السابق رفع شكوى جنائية ضد إنفانتينو رئيس فيفا قبل المونديال بيومين. يا نهار، الكورة بتتلخبط من فوق لتحت. طب وخليني أقول لكم رأيي صراحة، مايكل أوليس بعد الهاتريك اللي عمله امبارح أنا شايف إنه هيخطف بالون دور السنة دي مش مبابي. تيم شيروود قال نفس الكلام، وأنا متابع الراجل ده من كريستال بالاس، خدها مني. ومن مدريد مورينيو نزل إمطار النهاردة، 3 سنين عقد، بيرجع ريال مدريد مدرب رسمي. فابريزيو رومانو قال هير وي جو، اللي أولديو عليه من 24 ساعة أهو اتأكد. وآخر بروفة لإسبانيا قبل أمونديال، كسبوا بيرو 3-1 من غير لامين يامال خالص ولا منتخب مصر. وفد طبي من فيفا جاله يعمل تحليل منشطات. تخيل، إحنا في أمونديال بجد. طب وإنت إنهي خبر فيهم وجعك أكتر؟ تذاكر إيران ولا الحكم الصومالي ولا مورينيو راجع؟ سيبها لي تحت، أنا قاعد بقرأ.